فقط وحصريا على روائع زهرة الخليل. للاستفسار الاتصال على 055 2 2 2 9 7 3 6. فقط وحصريا على روائع زهرة الخليل. الاتصال على 055 2 2 2 9 7 3 6. أفكاري محتارة وش تقول فيكم على بعض خلكم دايم وأكيد أنا ما أوصيكم. الاتصال على 055 2 2 2 9 7 3 6. فقط وحصريا على روائع زهرة الخليل. للاستفسار الاتصال على 055 2 2 2 9 7 3 6. ما ودي غير امدحك واجد بس انت من جد تستاهل. رعد وشلون ببدأ فيك والكل لاجد يتفائل. ما ودي امدحك واجد بس انت من جد تستاهل. تستاهل احكي عن اجدادك والمجد والعز والهيبة واسولف شوي عن اطباعك اللي ملتها البشر طيبة. اهنيكم مبروك من قلبي فقط وحصريا على روائع زهرة الخليل. للاستفسار الاتصال على 055 2 2 2 9 7 3 6. فقط وحصريا على روائع زهرة الخليل. للاستفسار الاتصال على 055 2 2 2 9 7 3 6. فقط وحصريا على روائع زهرة الخليل. للاستفسار الاتصال على 055 2 2 2 9 7 3 6. ولو بوصف كيانك اتعب ولا اصل عيونك. فقط وحصريا على روائع زهرة الخليل. ويحفظك ربي يحفظك من عين هالعالم والدعوة هذه من القلب. 9 7 3 6.